دائما شركات المكملات الغذائية تطرح المنتجات اللي عندها، بس شركة SN تطرح لك المنتجات وبنفس الوقت تعلم الزبون شلون ياخذها بالصورة الصحيحة. وبنفس الوقت شركتنا متميزة بشغله مهمة كلش، اللاعبين اللي موجودين والكباتن اللي موجودين يشرحون هواية من عمليات تنزيل الوزن، من عمليات تسريع الايض الغذائي، شلون يصير عندك استشفاء. يعني همنا نوصل المعلومات للجميع. اليوم انا راح اطرح عليكم موضوع لتنزيل الوزن باختصار. اذا الوزن مالتك دائما يثبت، اتاكد لازم بالبداية تروح للدكتور تتاكد من الغدة مالتك وتتاكد من نظامك الغذائي، هل هو مناسب لجسمك لو انت سمعت عن النظام الغذائي، وتتاكد نظامك الغذائي دا تفوت به هواية البان ومخللات، ذني كلهن راح يوقفن عندك نزول الوزن وسببا ثبات. والنقطة المهمه، لا تقضيها بس cardio من تروح للتمرين، لانه ال cardio العالي ممكن يثبت وزنك. ودائما احنا نقول لك خليكم بس ويا الاصلي SN.